بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع الله بينهم بالخير. طبعا اول واحد التقي فيه الله يحييك. العب. الله يحييك. خال العروس. الله يجزاك الله خير. يوفقهم ان شكراً شاء لك، الله الله يجزاك خير. ويجمع بينهم الخير. شكرا، الف شكر لحضورك. الله يسعدك. تشريفك لنا بحد ذاته هذا مكسب، الله يسلمك. انتم يا خوال البنت الصقعبي السلطان الله خالين على قلوب. الله يجزاك خير. ولو ان الله يوفقك. العرس الحين بالقصيم هناك بحر. جايك شرف. الله يطول بعمرك يا رب ويخليك. شكرا شكرا طارق. تعال مع بعض. اخوي فيصل السدحان، ما نقول كذا كما قال الحبيب عليه الصلاة والسلام لصحبه الكرام: بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع الله بينكم بالخير. آمين. الله يوفقكم ويجعل لكم من النواصي المباركة يا حي يا قيوم يا رب العالمين. شكرا شكرا طال عمرك. اخوي محمد بن عبد الله العبد الكريم، الله يوفق البنية الله ويجمع يجزاك. بينهم آمين. الخير الله ويألف يجزاك. ما بين آمين. قلوبهم. الله يجزاك يا خير. حي يا قيوم يا هلا رب العالمين. الله يجزاك خير. يا هلا شكراً والله الله باخوي، يجزاك يا خير. هلا والله ومسهلا. اخوي الغالي اكثر من غالي، اخوي محمد الحميضان. طول لي عمرك يسلمك. الله يسعدك. وانت غالي، انت حد من ترخيص. الله يسعدك ويخليك لنا، انت الخير والبركة. جعل عمرك طويل. احنا اليوم في زواج السدحان مع عبد الكريم. الله الله. الله يوفقك. الله يوفقهم يا رب، يبارك لهم يا رب. اللهم امين اللهم امين. على ما اظن او انه اكيد طبعا خوال البنت الصقعه. الصقع سليمان نعم. سيولي هم السلطان. السلطان. الله. الله يوفقهم. وهو اللي داعينا جزاه الله خير. والاخ سليمان غني عن التعريف. ما يبي له خير. الله يسعدك. مع انه ما نواطنه ترى، ما نحبه بالله. لحظة دخول الضيوف إلى هذا الحفل المبارك. تبارك الرحمن. حق مساك بخير. ما شاء الله، الله سليمان، الله يحفظك طول عمرك، الله يحفظك اللي اعطيتني، الله يحفظك طول عمرك ان شاء الله، الله يحفظك. توني اقول سليمان، قال والدي ترى هو اللي مخلينا سعوديين، قول لي طلع. اخوي عبد الله بن محمد عبد الكريم، الله يوفقه خير ويجمع بينهم بخير ويلف ما بين قلوبهم وعقبالك ان شاء الله. يا هلا والله ومرحبا. شكرا شكرا طلع. يجمع بينهم يسر الامور. هلا والله. بشرني عنك، عساك طيب، الله يطول عمرك. الله يوفقك. السلام عليكم. مرحبا وسهلا، هلا حيا والدوم، طمنا عنك، عساك بخير. يلا نحييك، الله يرضى عليك، على البركة على البركة ما حصل، الله يرضى عليك. مرحبا. بس بنصور يا شباب بس. مرحبا وسهلا، الله يحييك، يا هلا وسهلا. كيف الصحة؟ الله يسلمك، الف مبروك، الله يطول. خال العروس. هلا والله اخوي وسهلا سليمان حبيبي، السلطان. حياك الله. الله يوفقهم ان شاء الله الله يسعدك. ويجمع بينهم بخير ويألف ما بين قلوبهم. امين يا رب العالمين. والحمد لله شفنا الوالد بصحة يا وسلامه. حبيبي الله يخليه لنا ويطول. دائما وافي والله، دائما الله في يسعدك. المناسبات السعيدة. أقول الله يسعدك. ما ادري ايش اقول لك، لكن اقول الله يوفقك، تستاهل كل خير. إيه. وجميلا. إيه. والله يحب الجميل، وان شاء الله ان الله يحبك. الله يعطينا. شكرا لك. ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يوفقهم ويجمع بينهم بخير يألف ما بين قلوبهم يا حي يا قيوم يا ارحم الراحمين. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. لا انا قاعد اربط فيه كوده، ان شاء الله يسوي شيء من الامور اللي انا على بالي. يمكن تجارة، يمكن ارض، ضروري ذاك اللي بعد. الله يجزاك خير. هلا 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 باخوي محمد خيري، يلا حيا، الله يوفق فارسنا هالليلة. مبروك ان شاء الله. ويجمع بينهم بخير. الله يسعدهم ويوفقهم. اللهم امين. ويرزقهم الذرية الصالحة عقبالك ان شاء الله. انا موحد، حبه واحد وحبه واحدة يكفي. واحد وموحد. موحد، حبه واحد زي يكفي. يعني. انت واحد، انت انا واحد. واحد. حبيبي الله يسعدك يا رب. الآن هو ارحم الراحمين. سلام. هلا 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 والله وغالي. هلا 4 5 لا 6. 6. إيه. يلا حيا. الله يوفق فارسنا هالليلة. امين امين. اللهم امين. الله يبارك لهم يا رب. اللهم امين، ويجمع بينهم بخير. آمين. ويلف ما بين قلوبهم. احنا اليوم في زواج السدحان والعبد الكريم. نعم الله يبارك لهم يا رب ان شاء الله. اللهم امين. ان شاء الله يزوج كل اللي ما تزوجوا يا رب العالمين. يا رب. الله يا يسهل رب لهم. يا رب. واول الناس اللي ان شاء الله ادعي لهم الشخص المتألق مصورنا اليوم. عبد المحسن هذا ان شاء الله بنحضر عرسه ان شاء الله قريب. ان شاء الله تعالى. تقريبا بكره اول. لا مو لا ما بعد خطة، ما بعد خطة. يعني قاعد تدور هالحين؟ ما بعد خطة، ان شاء ما الله. بعد. اللي حوله واحدة ولا كذا ترى هذا مستعد ان شاء الله. هذا عريس جاهز. جاهز؟ يلا فلوسك جاهزة؟ خلال 6 شهور. عطني فلوسك الوعد اخر جمعه. 6 شهور خالصين. يلا الله يوفقكم يا رب. شكرا حبيبي. يا هلا والله ومرحبا. يا هلا بخوال العروس. الله يوفقهم. انت وافي رجال طيب ونعم، اعرفك انا من 40 سنة، انعم واكرم بك وبحسنك. الله يخليك ويسعد. وانتم يا السلطان عائلة غنية عن التاريخ. الله يوفق فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير الف ما بينكم. مساك الله بالخير. وشلونك؟ الله يطول عمرك. طيب ان شاء الله. الله يوفقهم. والله يجمع بينهم ان شاء الله بخير يا رب. اللهم من عقبال بنات وشباب المسلمين اجمعين. يا الله يا كريم. شكرا شكرا طلع. يا هلا والله ومرحبا. يا هلا والله بالدكتور عبد الله المالك. الله يوفقهم ان شاء الله ويجمع بينهم بخير ويألف ما بين قلوبهم عقبال افراح المسلمين اجمعين شباب وبنات. يا هلا والله ومسهلا. شكرا شكرا طال عمرك. ما شاء الله تبارك الرحمن. الله يوفقهم ان شاء الله ويجمع بينهم بخير ويألف ما بين قلوبهم. ما شاء الله تبارك الرحمن وهو ارحم الراحمين. العم عبد الله السلطان، وشلونك؟ الله يطول. طيب ان شاء الله. قل امين. ان الله يحرمها لدي النار ويجزاك عنا خير الجزاء. ترى هذا العم عبد الله هذا اللي هك الحين طلعنا البطايق حقت الاحوال المدنية ليشر تاشيرة الصقر. الله يطول لنا بعمرك ويخليك لنا. تركتها عام كم طال عمرك؟ اللي هي الاحوال المدنية من سنين. الله يمسك على عمل صالح ويخليك لنا. قل امين. يا الله يا كريم ويوفق حفيدك وشباب بنات المسلمين اجمعين. شكرا شكرا طال عمرك. يا هلا يا هلا يا هلا يا حبيبي. الله يوفق فارسنا هالليل ويجمع بينهم بخير. يا هلا ومس. الشيخ السند صورة معالي الشيخ. مساك الله بالخير. الله يوفقهم يا رب. ما شاء الله تبارك الرحمن الراحمين. ما شاء الله تبارك الرحمن الراحمين. الله يوفقهم يجمع بينهم بخير يا حي يا قيوم يا ارحم الراحمين. هلا والله وغلا، يلا حيهم، هلا وسهلا. الله يحييك، الله يحييك، عساك طيب، كيف الحال؟ تبارك الرحمن وهو أرحم الراحمين. قامت أفراح المسلمين. خير، يلا حيا. لا تقوم، لا تقوم. هذا خالي صالح. الله يطيب حالك، حنا نقوم، حنا نقوم، استراحة. بعد وقف. طبعا فيك الناس بالشماغ اليوم. الله يجزاك خير. تراك انت راعي فضل، والله انك راعي فضل، الله يجزاك خير. طبعا للتميز دائما حضور اخوي فهد عبد الواحد. الله يسلمك. الملقب بين قوسين وشو؟ فهودي. وش رايك الله يطول؟ لا والله بخير. اليوم احنا بزواج السلطان والسلطان، الله يوفقك. امين امين. ويجمع بينهم. امين. وجينا دعوه كريمة من اخونا سليمان الصقع ابو خلف. الله يسلمك، وانا جاني عاد ابو العروس. لا. إيه بعد ان شاء الله. الله يطول عمرك. اقول لك سر. سم. ترى هذه المحبة تقبل. الله يسلمك. الله يطول عمرك. شكرا شكرا.